السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد لي مساكم جميعا، ويكند سعيد على الجميع. الليلة سبت والناس مهيصين ومصهللين ويتمشون، ولكن أنا ويكندي على المطار إن شاء الله بإذن الله. رحلة اليوم رحلة مش خاصة، ورحلتي غير. اليوم هي رحلتي الخامسة مع أحبابي المتابعين إلى جنوب أفريقيا. رحلة الصيد إن شاء الله بإذن الله حتكون رحلة جميلة ومليئة بالأكشن وبالفعاليات، وإنتم حتكونوا نجومها وحتكونوا من أحد أعضاء هذه الرحلة، لكن بطريقة غير مباشرة. حنقول لكم ليش بعدين. متوجه على المطار إن شاء الله بإذن الله. عندي كلام كثير بخصوص أعضاء الرحلة وترتيبها وتنسيقها، لكن بحط لكم مقطع كده صغير مونتاج يعرفكم بأعضاء هذه الرحلة. وعددنا 18 رجال، 18 حبيب من أحباب المتابعين اللي ما شاء الله تبارك الله من يوم ما أعلنت عن الرحلة في خلال 3 ساعات قفلنا عليها. نشوفكم على خير ويوريكم أمه في المطار. يعد الصيد من الهوايات المحببة لدى الكثيرين، وقد شغف بحبها أهل الجزيرة العربية ماضيا وحاضرا، وقد أقرها الشارع الحكيم بنصوص الآيات وأحاديث الحبيب صلى الله عليه وسلم، ووصل الشغف إلى أن تغنى بها الشعراء في قصائدهم الجميلة. ولكن الأجمل من ذلك هو أن أسافر رفيقا لمن كان لرحلاتي يتابع. واليوم يتجدد الإمتاع مع انطلاق رحلتي الخامسة مع أحبة المتابعين إلى بلاد النعام جنوب أفريقيا، فكونوا على الموعد. مرحبا مليون في هذا القدوم، زاد والله في مصافحكم هنانا، وانجلى غيم المواجع والهموم، في قدوم ضيافكم نور مسانا. مرحبا من يلا تونا وصلنا المطار ونقابل حبيبنا ناصر. ها يا مرحبا، توصلون بالسلامة إن شاء الله. الله يسلمك، شكرا لجيتك، الله يحفظك. يلا دحين نقابل الشباب، ما شاء الله شايفهم متجمعين، بس خلينا نغلف العفش أول، لأنه ما شاء الله العزبة والضيافة والكليجة والعلوم الطيبة إن شاء الله موجودة. سلام. تكون متعرف مع ناس عبر الخاص، ثم بعد ذلك في جروب واتساب، ثم تشوفهم على الطبيعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ايش اللبسات، ايش الحركات. مساكم الله بالخير جميعا. يسعد لي هالوجيه والله. يعني ما حنخش كاونتر العفش ولا ايه؟ لا اكيد ما يحتاج. الحبايب كل شويه يتوافدوا. الله يكرمك. حي الله ابو سعد. بس عشان اعطيك الشنطه حق الصيد. يا عيني يا عيني. برصاص ولا بدون رصاص؟ صعبه هنا. ورطنا عاد. الله يسعدك يا ابو سعد، وربي يحفظك ويبارك فيك. رحله سعيده ان شاء الله، وربي يوفقكم. ما شاء الله أعضاء جروبنا مشكلين من جميع المناطق، من جدة ومن مكة ومن تبوك ومن الشرقية ومن أبها ومن عسير ومن الرياض ومن الأمارات ومن عمان. وهذا حبيبنا أبو أكرم الأستاذ هلال اللحياني. هذا الطويل، هذا مكاوي جاء جنبي. من خير الصدف. الله يسعدك يا أبو أكرم. إن شاء الله بإذن الله زي ما قلت لكم رحلتنا حتاخذ 7 ساعات إلى مطار جوهانسبرغ أو آر تامبو، وبإذن الله نتلاقى هناك. بحط لكم كود السناب، وكالعادة دائما افتخر فيكم وانشروه، وان شاء الله فيها فوائد الرحلة وفيها نصائح وفيها معلومات جديدة على البعض. Hallo, welkom.
أهلا وسهلا بكم في جنوب أفريقيا. وصلنا ولله الحمد، إن شاء الله أخذين عفشنا وسننطلق في رواية وكتابة أولى صفحات هذه الرحلة الجميلة. وصلنا المطار ولله الحمد، الأمور ميسرة، والشيء اللي عندهم عشان تكونوا في الحسبان ما يحتاج فلوس ولا كوينز ولا شيء، عندهم العربيات مجانا في جنوب أفريقيا. الأشياء اللي تخلوا بالكم منها إذا جيتوا مطار جوهانسبرغ، عندهم في النقطة هذه اللي يسموها نقطة التجمع، هذه إذا جيتوا الزمزم، وإذا معاكم كراتين مثل كراتين أنا حقة العزبة والضيافة تستلموها من غير منطقة سير العفش العادي. حطوا بالكم للنقطة دي. يا مرحبا ترحيبة شانها شان، ترحيبة بأهل الوفا من جانا والله، يا هلا مرحبا. تبقى على مر الزمان مضمونة، سلم الجدود لا لا بس حبتين سلم الجدود يا مرحبا ترحيبة شانها شان، ترحيبة بأهل الوفا والجمال، ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونة، سلم الجدود مضمونة. يلا حيهم، حياكم الله يا شباب، الله يسلمك ويبارك فيك. سلم الجدود أهل الفخر سر. هذول الشباب تعرفون على بعض ما شاء الله. أما هذول لقاء جميل، الأمارات وعمان ما شاء الله تبارك الله. خذ يا أبو عبد الرحمن، حياكم الله. يا أبو خالد، حيا الله العمان، مرحبا مليون. يا مرحبا والله، مرحبا. يعني انتم شفتوا معايا جروب جدة، لكن في ما شاء الله تبارك الله احبابنا من عمان. الاستاذ حمد خلفان الحياي. انعم واكرم والله. من ولاية ايش؟ ضنك، ولاية ضنك. ضنك. إيه. تشرفت فيك والله يا ابو عبد الرحمن. نحن سعيدين جدا. الله يسعدك. يعني. كمان مرحبا ابو هادي. ابو خالد. نعم. الاسم الكريم حمود بن سالم الحياي من عمان الحبيب. والله شرفتمونا. الله يشرفنا. الله يسعدكم. طبعا هم جو قبلنا وقالوا بيستكشفوا المنطقة. سعيدين جدا بلقائك يعني. يا بعد راسي فديتك والله. الأشياء المميزة الحمد لله رب العالمين، الشركة بالإضافة إلى السيارات جايبين معاهم المقطورات هذه نحط فيها العفش عشان الشباب ياخذوا راحتهم، وجهزوا لنا 3 سيارات الله يعطيهم العافية. بيتر
وصلنا الآن إلى مول بسيط، ولكن فيه له متجر يحتوي على أغراض حقة السفاري واللبس حق الصيد وكذا، ومتجر ونشوف. أنا وياه ضيعنا الربع يا شباب. طبعا ما أقول لكم الجو الجو حكاية. والله روعة. كيف الجو يا أبو مصعب؟ يا أخي معك أصلا لو طلع الجو يا بعد راسي. يا الربع هذا صراحة تحفة، واللي ما يسافر معه غلطان. الله يكرمك يا أبو مصعب، هذا من أصلك الطيب. جينا الآن عند محل بيع مستلزمات السفاري والصيد. شوفوا كيف، عشان الموضوع أمنيا وفي له أسلحة وفي له حاجة لازم تيجي تعرف بنفسك عشان يفتحوا لك. Good morning. Morning. How is your day? Fine. Thank you. Donkey. Good morning. Good morning. المحلات كله لبس الجيش ولبس الصاعقة ولبس القبابيع والكل شيء مختص بالصيد. يفضل اللي يبغى يشتري يجي يشتري من هنا، ماركات وألوان وأشكال. يا سلام يا سلام على البواردية. هذا ابو بدر، شوف كيف. اي والله ابو بدر. يا الله يا الله، ايش الحلاوه دي يا ابو بدر؟ روعة. ابو جاسر، يلا ايش الحلاوه دي؟ يلا يا شباب، بعد ما عندك ابو هاشم بتخلص غزلان جنوب افريقيا. ابو اكرم، هلا والله. هذا عشان صيد القماري في مكه ان شاء الله. ان شاء الله الغزلان في جنوب افريقيا. قماري، عاولنا قماري. زوجة أنا أريد مو 5 دوم 11 طلقة، فيها 11 طلقة، فيها الاكستنشن نوع طبعا هذا الشوزن اللي هو الرش، السوجن ما شاء الله، استخدم صيد الأرانب والطيور. وهذه رشاشات بجميع انواعها. وهنا القناصات. يا سلام سلم، احنا في وسط فيلم امريكي دحين يا رجال. هذا سواقنا بيتر زي ما انتم شايفين، والقيادة في جنوب افريقيا عكسنا على اليمين على النظام البريطاني، والطرق عندهم عكس. طبعا انا اول مرة زرت البلد عام 2011. البلد طرقها جدا منظمة ومهيئة للسواقة، ولكن يبغى لها بس كده دراسة كده ودورة اول يومين، وبعد كده الواحد يتعود. لكن تجربة جميلة، انا سكت فيها مرتين. اول يومين بس كنت بدي اجيب العيد صراحة، لكن بعد كده خلاص اتعود.
مساكم الله بالخير وحياكم الله. بعد المسافة وقطع 3 ساعات وصلنا إلى المحمية، وما شاء الله طاقم الاستقبال وطاقم أعضاء المحمية في استقبالنا، وهذه سيارات القنص اللي حتستقبلنا إن شاء الله وحتكون راعية رحلتنا. دول الشباب واصلين يأتون تباعا، ما شاء الله تبارك. حياكم الله. Come give it the client, all the client. Joseph. How are you man? How are you man? الحمد لله ما شاء الله. Thank you so much. وهذا مشروب ترحيبي لأعضاء الجروب. عندنا نتعرف على الستاف كامل ونبدا. بشير الطباخ الشيف كثير الغول. شعيب خليفة الشيف. ما شاء رايسن الله الشيف. ما شاء الله. ما شاء الله. برودنس كليننج ليدي. مريم. من الأشياء المميزة إنه عندهم الشيف والطباخين مسلمين، بشير وشعيب، وهذا شيء من الأشياء الطيب بالإضافة إلى بقية الستاف. ما شاء الله تبارك الله. وجنب المسبح هذه جلسة عربية على الإطلالات الجميلة هذه الطبيعية، وجلسة اللي بيلعب كيرة والعيال اللي بيجيبوا بلوت ويجيبوا ضومنة مع أحلى جلسة. لقينا برضو هذه الضيافة والاستقبال من حقين المحمية، جزاهم الله خير. هذه كلها طبعا مجانا لأعضاء الجروب، ويسووا فيه اللي يبغى، يخلصوها في يوم، يخلصوها في يومين، يخلصوها في لحظات، كله لعيونهم حاضر. وبعدين هذه دورات المياه، الأشياء المميزة اللي الشطافات فيها كمان الله يكرمكم. وهذا المصلى اللي إن شاء الله بإذن الله حنسوي ترتيب المواعيد حقت الصلاة والإقامة بالموضة. يعني شوفوا كيف التنسيق، يعني شايفين كيف المواضي موجودة، ونصلي على الإطلالات الجميلة هذه. يا ربي لك الحمد ولك الشكر يا الله من فضلك، الحمد لله رب العالمين، ويعز الإسلام والمسلمين. وهذا سبب اختياري لهذه المحمية من بين الكثير من المحميات التي عرضت علي في جنوب أفريقيا. مسلمين، إدارة، وطباخين، وشيف. يا الله، يا عيني يا عيني على الطبخات والكبسات اللي حتصير على هذه الإطلالات. هذا المطبخ، لو الواحد ما يطبخ عرف. تعال يا أبو مصعب، وش رأيك في الإطلالة؟ شيء يا ابو، شيء يا ابو. اللي ما يطلع معك خسران. الله يرضى عليك. انا اعتبرني معك على طول. حبيبي في عيوني والله. هنا ايش في يا ابو ماهر؟ ان شاء الله جلستنا بالليل وشبة النار والعلوم الطيبة. والله انت اللي وجهك طيب ورحم الله والديك. الله، وان شاء الله نالت على رضاكم هذا المكان كثير والله.
برضو من الأشياء المميزة اللي خلتني أختار هذه المحمية إنه كل حاجة من خضار، من فواكه، من أغراض، من حليب، من ألبان، كله كان مشمول في السعر ومجانا طوال فترة إقامتنا في المحمية. والآن بوريكم أحد النماذج حقت السكن في المحمية. كل غرفة مقابلها جلستين رومانسية، والآن بوريكم المنظر. يلا أبو فهد من أبها، أبو جاسر مكاوي، أبو عقيل من أهل الشرايع. مو مصعب محمد هذا حبيب الكل. من وين؟ من الرياض. يا قلبي يا بعد راسي. أبو أكرم والله جو حبايب كثير من عندك. الله يكرمكم ان شاء الله. حياك الله من مكة. أبو عبد الله أحمد الشهري تبوك. هذا عاد خوي خريف تركيا هذا حبيبي أبو معاذ من جدة. يا هلا، إيش الإطلالة اللي وراك هذه؟ الله يبيض وجهك يا ابو هاشم. الله أبيض وجهك، الله يرحم والديك، ما سوينا شيء. الشيخ عبد الكريم الهويمل الحلو والجميل، مو ب5 نجوم، 8 نجوم بحضورك يا حبيبي. عبد الكريم الهويمل من الرياض. هلا بالقلب. حيا الله قناص المجموعة ذا، أي واحد يتورط ما يلقى غزالة بينادي عليك. الله يوفقنا احنا وياكم أول شيء جميعا. أول شيء نقول الحمد لله على سلامتكم في هذا المكان. الله وإن شاء يسلمك. الله أنها محبة أخوة، والله يوفقنا احنا وياكم. يا بعد راسي. بالنسبة لي أنا إبراهيم العتيبي طال عمرك من منطقة الرياض، ونعم وما عليك زور. الله يحييك. من يسمع، وشكرا لكم. يا مرحبا. فلاح الغامدي يا هلا يا هلا من الجبيلة الصناعية. نعم مرحبا ألف. بوردة الجروب الله يرحم والديك والمدير التنفيذي. الله يسعد قلبك حبيبنا بدر الشقاع ولد زايد. مرحبا يا مرحبا ابو هاشم، ما قصرت على المكان اللي فاضي توقعت. الله تستاهلون كل خير حبيبي. حيا الله أهل الأمارات. يا أخي ما أدري إيش قصة أهل النورية معايا، ورايا حبيبي وجد الأحمدي من مكة. بركة القروب. حيا الله أبو عبد الرحمن. حياك الله. حمد اليحياي من عمان. الله يطول عمرك. يا مرحبا. ترتيب جميل وشيء جميل يعني. الله يسلم عمرك، تستاهلون كل خير. وهذا كان لي رحلة موسيقار، وموسيقارنا منظم الرحلة. الله يسعدك ابو هاشم حبيبنا والعين ما تعرف حاجه، انت الله الاساس وانت لا والله انت الاول. حبيبنا يسعدك استاذ مهندس محمد الجهني ابو ماهر منظم الرحلة ومنسقها، وكان الوكيل حق المحمية، وجزاه الله خير على الاختيار الجميل اللي بيض بوجهي قدام أحبابي متابعين. الله يرحم والديك. شكرا يا أبو ماهر، تستاهل كل خير، أنت الأساس، بس هذا هو الأهم. الله يرحم. وجزاهم الله خير أصحاب المحمية، جهزوا لنا سفرة وجهزوا لنا ضيافة غير المشمولة في السعر، إكراما منهم وهدية منهم. نو without shoes. شغل 5 نجوم وبوفيهات وشيء دلع. ما شاء الله تبارك الله.
ولا أفخم مطاعم تسوي هذا الشيء. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يستاهلون أحبابي، ومن يتشرف إنه روح معايا مرة أنا أتشرف بيه ألف. وهذا دجاج كراهي بالنكهة الهندية، وهذا رز برياني كبسة بلحمة قزال ميت؟ لحم. قزال؟ لحم. لحم. وهذا بلحم الخرفان. وهذه السمبوسة. يا شيخ الوردة خلاص شبعتني أكثر من السمبوسة. وهذا سبرينج رول. This one؟ وهذا كبسة بلحم الغزال. لحم غزالة ما شاء الله تبارك الله. وبرضو من الأشياء اللي حلوة عندهم زي ما شفنا الطراز الحديث والفندقي في الطراز الأفريقي اللي يبغى يعيش الأجواء التراثية الأفريقية. وهذا اللي أنا سويته واخترت غرفتي الحين نوريكم إياه.